ايوه يا واد، انقذتهم زي وداريهم تحت التراب. ده انت هتفهم في الفلاحه يا شيخ العرب. امال انت فاكر ايه؟ الارض دي زي الناس الزينه وعتس، والنخله كريمه، الناس تعقدها بالحجاره وهي ترمي لهم بلح. احنا التراب والنخله عملنا. التراب يروح للتراب ويفضل العمل. نخلة الدرويش ونخلة الشاهين ونخلة العبد الكريم. واقف ساكت ليه يا همام؟ اتفرج عليك يا شيخ سلام. توحشت شفتك وسمع حسك. توحشتك العافية. اقعد يا شيخ سلام اقعد. شكل ايه السجن اللي كنت فيه؟ المماليك عايزين موسف ده نفق تحت الارض مليان قوت صغيره وضلم. حبيبي يا سلام عذبوك. كل ما ياجي المملوك يمد يده علي يخاف ويرجع لورا ويقول لي ان عيني عطلع نار. الله اكبر الله اكبر. انا محمي بيك يا شيخ سلام. نفق تحت الارض فكره غريبه قوي. لا ما هتنزلش، اقعد جاري. لا هنزل. ما هتنزلش يعني ما هتنزلش ليه يا ام؟ انزل اقعد مع عم سلام احفظ زي القران. اشمعنى درويش؟ امه قالت له انزل وانا اقول لك ما تنزلش. خبر ايه يا ورد؟ ما تسيب الواد ينزل مع اخوه. لا ما ينزلش، مستغنياش انا عنه. لا سيبيه، دي بلده وبلد ابوه كمان. هتخافي ليه؟ سيب الواد. لا يقعد جاري. بنتي ده مش واد. لا واد ويقعد، انا حره. انا قلت لك الذكوره ما تتحبسش في البيوت. لا يتحبس، ما نقصاش انا مرار. بخاف عليه يا ستي. ما انا ولدي نزل. انت حره في ولدك وانا حره في ولدي. ما فيش ولدي وولدك، قلت سيب الولد مع بعض. لا ما ينزلش. خليه متكسح جارك. كتر خيرك. شكرين. ما انت هتفوري الدم وتخلي الواحد يغلط فيكي ليه؟ انزل يا ابني مع اخوك. يلا ينزل عشان ما يفسحش زي يوم. خلف عيال عشان نرميها للموت. بعد الشر عليهم وربنا يحميهم من كل حاجه عفشه. ميتة حبستهم هتعلمهم حاجه. دول لازم يبقوا زي ابوهم رجاله. دول عيال ارجى الراجل. وانا هنزل غصب عنه. اتلمي يا مكفي واسمع الكلام. هتفتح هنا تفمك ولا ايه؟ قالت لك ما تنزلش يبقى ما تنزلش، وتقف وتحط وشك في الارض وتقول حاضر. وانا ما هسمعش كلامك، انت مرت ابويا وما تزعجيش فيا. عيب يا شاهين. ام درويش امك مش مرت ابوك؟ جبت من فين الكلمه دي؟ هنا ما فيش مرت ابو، هنا في عيال همام وبس. كل واحد فيكم ليه امين، هي امك ورد اليمن وانا برضه امك صالحه. لو سمعتك بتقول مرت ابوي دي تاني هتعرف صالحك معاي، فاهم؟ خلاص يا شاهين انزل دلوقتي العب مع اخوك يا حبيبي. لا ما هينزلش، هيقعد عشان يتعلم الادب وهشوف كلمتي هتمشي ولا لا. تمشي يا ام درويش تمشي. فضى شيع الدرويش يترزع شعر اخوه. مش هعرف اربيكم انا ولا ايه؟ شيخ سلام شيخ سلام. جالك قلب يا شيخ سلام؟ جالك قلب تغيب على حبيبك؟ جالك قلب؟ مش بخاطري يا جاف. انت عارف يا شيخ سلام انا ماليش حد غير. من يوم ما نزلت من الجبل غريب ما لقيتش غير قلبك يا شيخ سلام. حبيبي انت يا جافر، وهو ربك الجامع جمعنا تاني. الحمد لله الحمد لله. يا توحشت حسك وغناك قوي يا جافر. والله ما غنيت ولا يدي لمست السبيب من يوم ما غبت. كد كده يعني هتغني لحبيبك سلام؟ ولحد الفجر يا شيخ سلام. بس انا زعلان منك ومخاصم. مين قال؟ انت صالحتني خلاص. ايوه صح صح يا حبيب، غني غني وانا سامع. اتلميتوا على بعض. يبقى رجعنا لدوشتك وغناك الماسخ يا جابر. انا غنايا ماسخ يا شيخ العرب؟ يعني يوجع القلب. القلب ما ناقصه يا ولدي، يتغني غنى يفرح القلب يقطع خبرك.
قول قول غني اللي هو عاوز احسن لك. قطعت راجل راجل يا همام. ابوي ما قطعناش ولا حاجة، كان نفسي نقطع رجاء بس ما حصلش. وهي الحكاية ايه غير الرجفة نفسها؟ ما هي هي والله ما عايزكم بعدها، وإلا يبقى مش راجل. يسكت ولا ما يسكتش، يعمل اللي يقدر عليه. انا اخوي خدته خلاص. واعر انت يا همام، واعر، ما سيبش حقك ابدا. البادي اظلم نفسه. اتجوز سلامي اخي. عايز تجوز اخوك؟ عاوز يحس طعم الدنيا شويه، عاوز مره تشد له الارض وتربطه بيها زينا. شايل هم اخوك الراجل، امال الهم اللي على كتافي مين يشيله؟ ليلى مش هم، ليلى دين زينة بيتك، ربنا يفرحك بيه يا رب. بس الشيخ سلام اصله خد على كده، وهو ملوش غايه في الحريم. يا هناها اللي تتجوز الشيخ سلام. الشيخ سلام دي عنده قلب تعيش فيه اي مره ما تعرفش الحين. ميت الحريم ينفع معاها ابو قلب ابيض يا همام. ما احنا بحريمنا زينه، ولا احنا حوش يعني؟ احنا غير الشيخ سلام، احنا الدنيا صبغه قلوبنا بلون ايامها ولياليها. لا يا ابوي، صبغه بهتانه. القلب الابيض ما تقدرش عليه اي صبغه. انا كيف اتجوز سلام؟ عايز تجوزه؟ جوزه. الجواز خير، خليه يجرب الحريم ويعرف شقى الدنيا. افهم من كده انك عاتشتك ما شامش؟ لا يا ابوي، دي احسن واحده في الدنيا. جدع، لا تكون مزعلاك ولا حاجه. ولو مزعلان انا اقدر اقول. اوعى تقول. اوامرك يا ابو نسب. على صلخه مفيش احسن منها يا ابوي. حسين بيك كشكش. أوامرك علي بيه. صدر فرمان بنفي صالح بيك لغزة، لو قبل تطلع انت على جرجة في أمان، لو رفض تطلع على راس تجريدة وتخلي جرجة دي كوم تراب وتكسر صالح بيك وتجيبي راسه، بعد كده تتجه جنوبا لفرشوط وتجيبي راس همام. أنا عايز راس صالح بيك وهمام الهواري تدخل كل بيت في القاهرة عشان يتفرج عليها الأطفال والنسوان اللي عايزة تخلف. عايز الناس تفضل سنين تحكى وتتحاكى على اللي عمله حسين بيك كشكش في الصعيد. مفهوم؟ مفهوم علي بيك.